السلام الاخوان، هذه واحد الطلبيه من فرنسا، ان شاء الله غادي تمشي حتى لباريس ان شاء الله الا كتب. واحد الاخت ديالنا تما، واحد cliente، ان شاء الله صيفطنا لها 20 زيت خضراء زائد 15 حمراء نطيب وكلشي. هذه هي couleur ديالها زوين وكتجي نطيب ونكلش ولذيذه وجوده وبلديه. صيفطنا لها يعني المجموع 35، وصيفطنا لها هذا قرقاع، وصيفطنا لها كيلو د اللوز هو هذا، وصيفطنا لها كيلو ديال الحلبة هي هادي، و3 كيلو ديال الثومه بلديه. اللهم بارك، كي دايرة شوف الثومه بلديه. هذه كلشي ان شاء الله. هاد الطلبيه غادي تمشي كاملة من فرنسا. ومن لها كيلو ديال الشريحة، هذه كيلو نص بيضة ونص كحلة. ما بغيتش نصيفط لها كيلو نيشان، بغيت تذوق من هذه ومن هذه، وكلهم جوده زوينة تبارك الله. غنصيفطهم لها الى فرنسا ان شاء الله الا كتاب هادو. وان شاء الله هادو هما الكادوات ديالها: 4 الزعتر، 4 ديال الفليو واللويزه. هادو ما cadeau من عندنا كنصيفطوهم لل client ديالنا. اي واحد دا من عندنا شي حاجة كنصيفطوا له les cadeaux، وال client ملي كتصيفط له ال cadeau راه ما لا يشوفش هادشي كامل اللي شراه من عندك، كيشوف ال cadeau. داكشي علاش كنتعاملوا مع ال client هكا، ونتمناو اي client جا لعندنا يكون معنا يحس بالراحة اول حاجة، ويحس باننا راه كنعطيوه واحد ال qualité. وفوقاش كيعرف بانه راه عطيناه qualité؟ حتى كتوصلوا السلعة وكيقولنا اللهم بارك، داكشي اللي بغينا راه هو اللي لقيناه خاي، وشكرا بزاف. وهذا الشيء هذايا كنحتاجوه في حياتنا اليومية مع الناس ومع ال client. راه الا ما كانش عندك client راه ما عندك والو، والا ما عندك الصفا راه ما عندك والو. والحمد لله حتى شي واحد ما رد علينا بالقبيح، كلشي كيقول لك داكشي يا سلام. داكشي علاش كلشي كنصيفطوا له كيحسوا بالجودة وكيقولوا لنا وكيصيفطوا لنا les vidéos، كيقولوا لنا داكشي راه يا سلام وتبارك الله عليك، وكيقولوا لنا راه كل عام غادي نخدموا معاك. وهذا هو الفضل من الله سبحانه وتعالى. واحبكم في الله، واللي حب شي حاجة مرحبا بالجميع، اللي بغيتو معكم الوزاني، اي حاجة بغيتوها كنصيفطوها لجميع المدن وحتى الدول اللي قدرنا عليهم راه كنصيفطوا لهم. صيفطنا بلجيكا، هولندا، فرنسا، اسبانيا، المهم كاع اللي كنقدروا عليهم وعندنا مواصلات معاهم راه كنصيفطوا لهم. وشكرا والسلام عليكم ورحمة الله.